والله السوق غير الطوموبيلات كاينين والشاري ما كاش والغاشي كاين، والله ما فهمناش كاع السوق هذا، والله ما فهمنا كيف bloqué. راه مبلوكي، تقدر تقول بلي مبلوكي. ما عندي كيف. وانت اليوم جيت تبيع ولا تشري؟ انا جيت نبيع. الله يبارك. السيارة هذه 206 باغي نبيعها، اول خطره ندخل السوق. واش فيها واش ما فيها؟ فيها masque avant، وفيها شوية في الليل اللوراني وشوية في البيبان جا côté اليمين. الله يبارك. نعم. شحال ماشية؟ 408. 408. واش عطاوك؟ الصباح عطاونا 85. 85. الله يبارك. انت شحال طالب؟ قاطع؟ مازال من عند الشارع. من عند الشارع. هي ماهيش بعيدة بزاف بصح من عند الشارع. ان شاء الله. والسيارات قالوا شوية غاليين ولا رخاص؟ السيارات. السيارات والله شو السوق ما يطيحش مادام مازال ما دخلوناش جديد، ماشي كيش راح، ماشي كيش راح يطيح. ايوا. والله ماشي. بصح كاين بديل بعد ما شفنا السيارات فيات دخلت. هي بصح حنا سمعنا هضره بصح الملموس ما كاينش، donc مازال الشعب ما عرفش يدور بالفيات هذه، ما تقدرش. كاينين برا رانا نشوفوا. كاينين بصح شكون راهم حاكمينهم؟ حاكمينهم اقلية من الشعب حاكمين وراهم يعاودوا لهم السوق.